دير داك لهنا. شو كاين هنا؟ la selle تاع cuisse وين تخلص هنا الضربة تاعها. هذا ال filet وهذو les côtes. نبداو منا، بسم الله. كي تمس هنا تمس حاجة فارغة هنايا، شوف صح، بسم الله، بتجيك سهله. اللي يحكم لها المفصل تاعها، اللي يحكم لها المفصل تاعها بلا شقوره يقطعها. شوف شوف، ها بلا شقوره تقطع. هذه واحده. ثانيا نحو الشحمه تاعنا على الداخل باش تجينا سهلة الخدمه. هنايا نبدا في الضلعه الاولى. شوف هي كاينه 13 ضلعه هنايا، وهذو ال filet وهذه la bavette تاع ال filet. كاين اللي يحب يديرها خليع، شو اللي يحب يقلعها يخلعها يديرها وحده ولا يدير بها شوربة ولا احسن يدير بها viande hachée فين تجي بنينه. هذه la bavette تاع الخروف. شو هكذا باش سهلة صح. ال filet ها كيفاش يتقلع فين بلا شقوره، المفصل تاعو باين وساهل. شقوره قادر ما تخدمش بها كاع المزبره. ها تحبطها ها صح. دوكا نديمارو الكتف. 63 63 بقري 210. شو صح الكتف ها local كلش تاع البلاد خويا. شو كتف ها يخرج روش باب صح. نزيدو الكتف الثاني منا. انتبهوا مليح باش خدمة سهلة برك، ركز مع خدمتك تلقاها. نروحوا للرقبه. الرقبة كاين بزاف اللي تعييهم يقول لك مين شعر شاقوره، هي ما كاش كاع بالموس برك. ها شوف في الضلع لهنا في la basse-côte، les côtes هذو couvertes في la basse-côte. ها شوف هنا، ها بسم الله، شوف شوف هكذا، شو المفصل، شو كيف تطرطق هنا. صور لهم مليح لهنا برك خويا. ها شوف طلعها هكذا تحبط، ها هاي تطرطق العظمة تحبط بالموس وحدها. حنا الشقوره هنا مازال ما خدمناش بها كاع. الخروف تاعنا النص بالمية راهو نخدم، دوك يبقى لنا خدمة الشقوره. بسم الله كيما les côtes ها دوك نشقو خير من تشدو خروف في زوج على نص يصحوا راك نص من واللي عنده كاش نقولوا كيما حنا كاش حديده ولا تاع les aiguilles كيما تاع بكري يطبعوا هنا في النخاع الشوكي. اللي ما يعرف ما يجيه سهلة، واللي يعرف يضرب غير بالعقل. ها تبع له المخ هذا. شو المخ هذا؟ هذا ما تهربش على المخ هذا، هذا المخ هذا ما تهربش عليه باش تجي العظمة مشقوقه على زوج تجيك سهلة الخدمة. كي تكون تقطع les côtes تاعك يخرجوا شابين. دوكا نديروا له الجواقه. الجواقه ها بسم الله. عطيته عافية. ها ال gigot هكذا، هذا ال gigot تقطع. دوكا نديروا له ال filet تاعنا. ال filet رانا نحينا له la bavette تاعو، نحو له شوية شحمه منا تاع الكلوه صح هكذا. كاين اللي يقطع بابيون، شوف الطريقة تاع papillon، les noisettes papillon يتقطعوا هكذا. شو شو هذه بابيون هكذا تقطع، والطريقة تاعها les noisettes كيما حنا نقولوا بالحبه بالوحدة هكذا تقطع. ها هي كيف ها من noisettes كيفاش يقطع. كاين اللي يحب يقطعها مرقه، كاين اللي يحب يقطعها مخشن، كل واحد كيفاه. ها ودوكا كي نكملوا هذا نزيدو ندورو les côtes، نوريكم les côtes كيفاش يتقطعوا ساهله مهله. ها هذه صح، هذو les noisettes وهذو les papillons. ها تقطع complet تجي في الشويه ما شاء الله هكذا. كنديمارو les côtes، ال côtes تاوعنا نحو لهم الدوش. كاين. كاين اللي حاب يخليهم الدوش، كاين اللي ينحي الدوش. انا الدوش ماذا بيا تنحوه، ديروه به شوربه، تجي بنينه الشوربة هذه، تجي حسل، حلوة حسل. البنه تاعها بالدوش بالشوربه. ناس زمان بكري كانوا يديروه بالشوربه دوش. على جاي تاعنا يقول لك اعطيني الدوش شوربه، ودوكا les jeunes تاعنا تاع هذا الوقت يحبوا هبره يديروا بها شوربه. هذه la basse-côte، هذه première les côtes هكذا. هنا عندنا خمسة حبات، والناس يخرجوا لنا ما فيهمش ال couvert، هذو les côtes بلا couvert. شوف كيفاش تقطعوا. صح، بسم الله. هذو الاولين هكذا. ها شوف كيفاش نخدموا. تحب تكوبيهم هنا كوبيهم هكذا، ضربه غير بعقل، ضربه خفيفة تطبق. ها غير بعقل، شو هكذا، ماشي تضربها هكذا. لا ضربتها هكذا شو fort، هاي الطير. كي تضربها هكذا غير بالعقل تبقى في بلاصتها، تطلعونها غير بيدك. ها وهذه اسهل طريقه تجيب لي راسينا في التقطيع الكباش. وهذو les côtes couvertes، ها هذو ها الاولى نقطع واحدة ولا زوج برك. نقول ال gigot، نقطع لكم ال gigot نوريكم كيفاش يتقطع. ها شوف يخرج، الله يبارك، يخرج ما شاء الله. هذه la basse-côte تاع الخروف الاولى وهذه الثانيه، وهذو les noisettes. ها ما شاء الله. صح، هذا الدوش نحوه منا. دوك نديمارو لل gigot. والزحكه هذه ما ترموهاش. كاين ناس يقول لك ما ناكلوش الشحم. هذه الزحكه فيها فايده كبيرة. او النبي صلى الله عليه وسلم قال علينا discale، على الصباح تتغلى في الماء وتنشرب اللي عنده hernie discale. في حديث النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب الطب للشيخ ابن تيمية رحمه الله يتكلم عن الباب هذا. هذه الزحكه هذه فيها ما شاء الله فايده للظهر، غلوها واللي عنده l'hernie discale يشربها على الريق. هاي l'aisselle هنا كيفاش تقطع ال gigot، كيفاش نحو له ال rognon هذه، نحو شي شحمه منا، بسم الله. صح، هذه l'aisselle هذه فيها بنه عالم، الناس ما تعرف ليش. هذه تجي قليان fort، فيها شوية شحمه، تجي شغل رخاميه لداخل. بسم الله، شوف تجي قليان ما شاء الله، ماشي تخسروا تروحوا ديصوصوها ترموا نص وتخلوا نص. الانسان ماذا به يحافظ على كل حاجة في الخروف، حاجة ما ترمى. هنا تخلص كي تلحق للعظمه هذه يخلص. شوف هذه l'aisselle تجي شوا ما شاء الله، البنه تاعها في شحمتها، في هذه في الرخام هذا تاعها. هاي والله هكذا. وهاو ال gigot، ال gigot كاين اللي حاب يدير به طعام يقطعو morceaux خشين، كاين اللي حاب يديرو des tranches يقطع غير رقيق هكذا برك، ولا حبيت désossé ديماريه منا. هاو désossage تاعو كيفاش يجي، ها هكذا تخدمه هكذا. نحي هذه العظمة الاولى ال casier هذا، وهنا تفتحها هنا، نحي ال jarret تاعك و désossé هكذا. خويا واش نقول لكم، صحة عيدكم، وان شاء الله كل عام وحنا بخير. نطلبوا الهنا والعفا للبلاد هذه، ربي يسترها لنا ان شاء الله.